اني توأم ابو شاهين. احتاجك بعد للأمانة 6 اشهر، مو انا تواصلت وياك، بعد 6 اشهر احتاجك، يعني لازم تطلع جولات ميدانية بغير محافظات ان شاء الله. امر امر، بخدمتك انت وفق. والعراقيين. فدوى القلب. على راسي. لردع المخالف وزجر غيره، لازم يصير هاي الحركة. صار، تؤمر امر. سويها لردع. لردع المخالف وزجر غيره يا شباب. عافية. البارحة فاتح live اني بالليل. إيه. صديقي جايب وياه تريلات اثنين مال فراوله. من البارحة لليوم اكلت تريله ونص، وهذا بقى نص عندي. بالعافية بالعافية. الله يعافيك يا حبيبي. شنو الجولات الميدانية اللي جاي يسويها هسه حاليا ببغداد؟ سمعت والله البارحة الجسر مال جسر الأئمة شوية معوج، المحجر مالته ضربه كلم رجعه. اي، قبل فترة اني رحت يوم ولد صديقي باربيل، هاي الضربة مال مسبح ومال جسر اذني اثنين ضربتين. حبيبي وأنا أمير الحب الفنان هيثم يوسف، تحياتنا لك. أحباب الروح جرحوني راحوا لبعيد خلوني، تحياتنا لك حبيبي هيثم يوسف بال live، سلم عليك. حياة الله، على راسي. اي مال ابو مسبح. علي، رحت الاربيل يم ولد صديقي احمد الاغا من بيت الجاف، حياة الله وحيا الله اهل كردستان والعراق كلهم على راسنا. بربيل. بيتنا ثاني يوم طلعنا للسليمانيه للمزرعه مالتهم، المزرعة فوق جبل ما نقدر نصعده بسيارة الا طلنا بطيارة عليه. اتصلت على طيارة من بغداد اجتني لأن راسي يعرفون الطيارة جاي اللي اسولف. كانت بوقتها؟ ودي صعدت الطيارة صعدنا بيها B 52. سنزل 21 لو 22؟ B 52. زين، ام الجناح تمام. الثابت تقصد عليه؟ نعم، هاي الشيء فرقتين او ثلاث فرق سوا. خليته يصعد حتى بس ما السيارات ينزل. تقدر تصعدون بيها، سيارات خلون بيها. سيارات، دبابات، كل شيء. أي. ما خليته ينزل هيك، ردته ينزل هيك، اريد اشوف السياقه مالته والفن ماله. نزلنا، ما طول عليك، وصلنا الفجر، نمنا عندهم بالمزرعه بنايه، نمنا قعدنا، عفتهم، انا طلعت بوجهي لان تدري قوات خاصة. يعني الا من الصبح يسبح. اكو تله بصف المسبح، صعدت عليها، ضربت رجلي، ارد اذب زرق، نزلت لان كانت باردة، صاير المسبح كله ثلج. هاي الضربة شو وصلت اياها، مو بس مال الجسر، مال الثلج. والله تعال شوف، والله قربها. هاي الضربه. هاي مبينة، اي والله. اي اخوي. الثلج اتطشر بالنص، وين طخ راسي. طبعا بالمناسبة المسبح عرضه 55 ألف متر، الله لا يكذبني، والقاع مالته 58 ألف العمق. وانا من ننزل للعراق انت وهذا الشاب صديقنا احمد، لازم كل واحد يطلع بمحافظة على مود ما يعرف ما حد يعرف ابو شاهين الصدق. راح اجيب لبسه نتفق عليها ثلاثة. صار، من عيوني. لبسه نتفق عليها ثلاثتنا، حتى هنا يصير group العالم، هنا يصير group، هنا يصير group، لحد ما انا اكمل شغل وارجع لالمانيا.